انت العنوان واحلى الاوطان في نظري. لا يجوز إهانة أي مواطن، لا يجوز إهانة أي مواطن أو الحط من كرامته أو الاعتداء، والمتهم بريء حتى تثبت إدانته، ولا يجوز الاعتداء على المتهم جسمانيا ومعنويا. وما تعرض له الأكاديمي الدكتور عبيد الوسمي، وما تعرض له محمد الإعلامي محمد سندان، وما تعرض له المرحوم محمد غزاي الميموني يتعارض مع هذه المواد الدستورية. أنا أعتقد يا أخوان أن الموضوع أكبر من الشيكات والإيداعات. احنا اليوم نعاني من انهيار دولة المؤسسات، مجموعة أضربت أقر لها حقوقها والزيادة التي تطالب بها، بينما في نفس اليوم في كادر المعلمين ومكافأة الطلبة نجد الحكومة أخذت تماطل وأجلت الموضوع، وهو بهذا المفهوم يكرس مفهوم واضح: اضرب حتى تحصل على حقوق. الشيعة والسنة في الكويت اللي يحاولوا يصورون، ترى ما عندنا خلاف، بالعكس قاعد نتعايش، ربعنا شيعة والشيعة ربعهم سنة، القبائل والحضر، بس في البعض من الكتاب قاعد يروج هذه الامور لحاجة في نفسه، الطعن في الشيعة والطعن في القبائل والطعن في مواطنتهم. سمو الرئيس وبعض المؤيدين اللي يقولون اللي عنده شيء يتكلم في مجلس الأمة، هذه نقطة خطيرة جدا. مجلس الأمة والبرلمان هو جزء من الديمقراطية وليس الديمقراطية كلها. وليعلم سمو الرئيس أن تونس فيها برلمان ومصر فيها برلمان، وبرلمانات قديمة، ولكن من أطاح بالفساد في مصر وتونس مو برلمان، هو الشارع من أطاح. التكتل الشعبي والعدالة والتنمية من أفضل الكتل في المجلس، لأنهم قاعد يطبقون دورهم كأعضاء، ما هم محامين للحكومة كما يقوم به البعض. الحملة الشرسة اللي قاعد يوجهها ناصر محمد على النائب الفاضل مسلم البراك، التي وصلت إلى أرذل الكلام، تكلموا عنه بما يغضب الله سبحانه وتعالى. نقول له محمود سري الشجاع الذي ما خان أمته، ولا يغرنك الشذاذ والغجر، سر لا تخف من لئيم في مكائده، فما على الكلب إلا رجم الحجر. إيماننا بالله فيه عصر تطرف بالهوى وتزندق، أو كان إرهابا جهاد نبينا، أم كان حقا بالكتاب مصدقا. إن التطرف أن نذم محمدا والمقتدين به ونمدح عملقا. إن التطرف للطغاة سجية شربوا به كأس العداء معتقا. إن التطرف أن يظل رصاصنا متلحما ورصاصهم متضيقا. في الختام أقول لإخواننا الشعب السوري كما قالها هرقل في سالف الزمن: سوف يقولها بشار الطاغية، وداعا يا سوريا، وداعا لا اجتماع بعده، والسلام عليكم ورحمة الله. انت العنوان واحلى الاوطان في نظري.